Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome back to another Quran reading practice exercise. In today's video, we will be continuing with Surah Baqarah, page 21 of the Holy Qur'an. So let us begin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Alhamdulillah, and well done on completing Surah Baqarah, page 21 of the Holy Quran. If you liked this video or found it helpful, please give it a thumbs up and share it with others so that they may benefit as well, inshaa-Allah. I look forward to having you with me in the next video. Love and salams.